السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نكملوا الكور ديالنا البيولوجي سيلولار. غادي نبدا بالشابيتر الاولى لي كونستيتيون شيميك دي زيتر فيفون. اول حاجه خصنا نعرفوا هو انه لي كونستيتيون شيميك هما سو سون دي موليكول. لي موليكول بالعربيه هي المركبات. هاد المركبات يا كيكونوا اورغانيك يعني عضويه ولا كيكونوا انورغانيك غير عضويه. شنو الفرق ما بين لي موليكول اورغانيك و لي موليكول انورغانيك؟ بالنسبه لي موليكول اورغانيك كيكونوا اباز دو كربون، ça veut dire ليليمون اسونسيال ديالهم هو الكربون. اما بالنسبه لي موليكول انورغانيك كيكونوا سون كربون يعني ما فيهمش كاع الكربون كاع. بالنسبه لي موليكول اورغانيك لو رول ديالو كيكون ستركتورال يعني هي اللي كدير لنا الهيكل ديالنا اللي كدير لنا ستركتور ديالنا. اما بالنسبه لي موليكول انورغانيك كيكونوا غير سيبور، غير كيدعموا لنا هاد ستركتور اللي كيديروه لينا لي موليكول اورغانيك. نتعرفوا على بعض الامثله ديال لي موليكول اورغانيك. عندنا لي بروتينات، لي اسيد نيوكلييك، لي ادي ان ولا اي ان اللي هما الماتيريال جينيتيك، لي غليسيد السكريات، لي ليبيد الدهنيات اي لي فيتامين. بالنسبه لي موليكول انورغانيك عندنا لو اي لي سيل مينيرو. دابا غندخلوا في الديتاي ديال لي موليكول انورغانيك. اول حاجه غادي نهضروا عليها هي لي موليكول اورغانيك. غنهضروا على لو. كاملين كنعرفوا بانه لو كيكون لينا 70% ديال لي زورغانيزم فيفون وكيكون تري نيسيسير على بلانت او نيفو سيلولار. علاش؟ حيت في لا سيلول كيوقعوا لينا لي رياكسيون ميتابوليك بحال لا فوتوسينثيز. لا فوتوسينثيز الرياكسيون ديالها كتكون هكا CO2 زائد H2O اللي هو الماء كيعطينا O2 بلس CH2O. شنو هي لا فوتوسينثيز؟ هي تركيب الماده العضويه. حنا كاملين كنعرفوا بانه تركيب الماده العضويه كيكون تري امبورطون بور لي زيتر فيفون. دابا غنهضروا على ستركتور ديال لو. لو هي H2O كيكون عندها un atome d'oxygène, 2 atomes d'hydrogène, وكيف ما كنعرفوا اي موليكول كنعرفوها كيكون عندنا واحد النياج ديليكترون. بالنسبه له او نيفو ديال الاكسجين كيكون عندنا اكسي ديليكترون. بالنسبه للهيدروجين كيكون عندنا ديفو نقص ديال لي زيليكترون. هاد ليكسي ديال الالكترون او نيفو ديال الاكسجين والديفو ديال لي زيليكترون او نيفو ديال الهيدروجين كيشكل لنا واحد الالكترون نيجاتيفيتي. وهذا الشيء اللي كيخلينا نقولوا بانه لو سي اون موليكول بولير. دابا غادي نهضروا على اللوا دوسموز. اللوا دوسموز الاغلبيه كيلقى فيه مشكل خصوصا في الاول، كيلقى مشكله باش انه يفهم هاد اللوا. غنحاول نشرحه بابسط طريقه. كيكون عندنا دو كومبارتيمون séparés par واحد لا membrane imperméable. عندنا solution A وهنا عندنا solution B. هاد solution A كتكون très concentrée. اما بالنسبه سوليسيون بي كيكون موان كونسونطري. هاد لي سوليسيون ديالنا كيكون عندنا هنا لو هاد لو منين غيمشي لينا من الموان كونسونطري فير لو بلو كونسونطري. شنو هو اللوا دوسموز؟ هو ترونسبور باسيف يعني النقل باسيف كتعني سون نيسيسيت دينيرجي ما غاديش نحتاجو لينيرجي. هو ترونسبور دو à travers une membrane imperméable d'une solution
moins concentrée كنقولوا لها hypotonique hypotonique vers une solution très concentrée ou la plus concentrée كنقولوا لها hypertonique. alors غادي نعاود اللوا دوسموز التعريف ديالو. اللوا دوسموز هو ترانسبور دو، ماشي بالضروره يكون لو، يقدر يكون ان سولفون اللي هو مذيب. هو ترانسبور دو، هاد ترانسبور كيكون باسيف à travers une membrane imperméable. يعني ما كدو imperméable يعني ما كدوش كلشي، كدوز لينا غير الماء، ما كدوش لينا لي موليكول. imperméable d'une solution moins concentrée كنقولوا لها hypotonique vers une solution plus concentrée كنقولوا لها hypertonique. دابا غادي نهضروا على الامثله اللي عندنا. غنعطيو مثال في لي سيلول انيمال ونعطيو مثال بالنسبه لي سيلول فيجيتال. بالنسبه لي سيلول انيمال نديرو تذكير. لي سيلول انيمال كيكون عندنا لا ممبران بلازميك، كيكون عندنا النويو الماتيريال جينيتيك، وهنا عندنا سيتوبلازم. الوغ كنشدو واحد لا سوليسيون كتكون هاد السوليسيون hypertonique. غنشدو هاد لا سيلول غنحطوها هنايا. شنو غيوقع لينا لا سيلول؟ لو لاش دوزو غيمشي لينا من الموان كونسونطري فيغ لو بلو كونسونطري. وشنو غيوقع لا سيلول؟ لا الفوليوم ديالها غادي ينقص. اما الا حطيناها فواحد السوليسيون hypotonique يعني موان كونسونطري، لو غادي يمشي لينا من السوليسيون موان كونسونطري فيغ سيلول. الوغ شنو غادي يوقع على سيلول؟ غادي تنفخ وابخي غادي تاكلاطا، غادي تفرقع. اما الا حطيناها في سوليسيون ايزوتونيك ما غادي يوقع عليها والو. ايزوتونيك. دابا غنهضروا على السيلول فيجيتال. rappel la structure ديال les cellules végétales. قلنا السيلول فيجيتال كتكون presque cubique، كتكون بحال هكايا لا ممبران بلازميك، paroi squelettique، le plast، noyau matériel génétique لا ADN ولا ARN، وكيكون عندنا واحد الفاكيول اللي كتشد لينا بريسك كاع الفوليوم، نص تقريبا ديال الفوليوم ديال السيلول فيجيتال. الوغ ملي كنشدو هاد لا سيلول فيجيتال وكنحطوها في اون سوليسيون ايبوتونيك شنو كيوقع؟ الماء كيمشي لينا من سوليسيون كيدخل لينا لا سيلول لي فاكيول بالضبط. الوغ شنو غادي توقع سميتو شنو غادي توقع لا سيلول فيجيتال؟ غادي توقع عليها واحد الفينومين سميتو لا تورجيسونت. شنو غادي يوقع؟ هاد
هاد سميتو سميتو الممبران بلازميك غادي يديلاطا بحال غادي يتجبد وغادي يلصق مع لا باغوسكوليتيك. اما الا حطيناها في سوليسيون هيبرتونيك شنو غادي يوقع؟ لو غادي يخرج لينا من لا سيلول، من لي فاكيول ديال لي سيلول، وغيوقع لا ممبران بلازميك سو ديكول، يعني بحال غتنفصل على الباغوسكوليتيك. الوغ دابا غادي نهضروا على لي سيل مينيرو اللي هما الاملاح المعدنيه. شنو هما لي سيل مينيرو؟ سو سون دي زيليمون شيميك، عناصر كيميائيه، يا اما اونتر دون لا كومبوزيسيون دي موليكول اورغانيك، يعني كتدخل لينا في لا كومبوزيسيون ديال هذوك لي موليكول اورغانيك اللي هضرنا عليهم قبيله واللي قلنا اباز دو كربون. بحال لي زاسيد اميني. هذه هي ستركتور ديال لي زاسيد اميني، كتكون عندنا ار ان اتش 2. هاد ار عباره على واحد لاشين كربوني، يعني بزاف ديال لي كربون. الوغ ولا كتكون يوتيليزي سو فورم ايونيك، كنستعملوها سو فورم ايونيك في لي زونغري بحال السماد كنقولوا بالعربيه. بحال اكزومبل عندنا المغنيسيوم، عندنا الكلور، الكالسيوم، المنغنيز، الزنك الى اخره. الوغ كنتمنى تكونوا فهمتوا، ونشوفكم في الحلقه الجايه غادي نهضروا على لا ممبران بلازميك اللي هضرنا عليها.